Le lendemain ياخذ الشهادة في غضون اسبوع، وبالتالي قد يفتح محل وهذا. تلقى عندنا واحد 200 candidats، mais اللي يجوزوا الامتحان تلقى 60. علاه؟ parce que شروط، عندنا شرطان: الشرط الاول هو السن، يكون 20 سنة فما فوق. الشرط الثاني يكون عنده expérience تاع 3 ans. Non، يجونا تحت 20 سنه، و des fois l'expérience تكون عندها اقل من 3 سنوات. المنشور الوزاري حدد. تما انايا. احترام المنشور الوزاري. هذوك نعاود. صادر 2018 اظن. المنشور الوزاري هذا. رقم واحد. المؤلف في 4 ابريل 2018. 2018. وكان الشيخ. هذا عندك كاين مشكل يعني. فضلهم كيما. انتم واش تقترحوا في السنة؟ 18. سن البلوغ ماشي 18. 18، 18 تكون mieux، 18. Par rapport العمالة، العمالة 17. اه صح، لا لا صح، تدخل في العمل.